مشاهدي الأفاضل، طيب الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وأقدم نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية والمستهل بالعناوين. تنظيم منتدى للدفع بمشاركة المرأة في التعليم. مكافحة مرض الإيدز في الإقليم الأوسط. مساهمة برنامج الادخار والقروض في تحسين معيشة المواطنين. كوريا الشمالية تهدد الحلفاء بعمل غير مسبوق ردا على أمريكا وكوريا الجنوبية. الصين تعلن تحقيق انتصار حاسم على كورونا. للسنة الثانية أنتاركتيكا تسجل مستوى قياسيا جديدا. السلام عليكم ورحمة الله. نظمت إدارة إقليم جنوب البحر الأحمر منتدى يومي 15 و16 من فبراير الجاري في مدينة عصب بحث مشاركة المرأة في التعليم. وأوضح حاكم الإقليم السفير محمد سعيد منتاي في افتتاح المنتدى إن مشاركة المرأة في التعليم لا تتماشى مع الاستثمار الجاري في التعليم، ويجب التعرف على الأسباب وإيجاد الحلول لها. وقال رئيس اللجنة التحضيرية للمنتدى السيد حقوس أدحانة إن السبب الدافع لعقد المنتدى الانخفاض المقلق لمشاركة المرأة في التعليم، والهدف التعرف على الأسباب، الحصول على الأفكار لاتخاذ الخطوات التطبيقية. وقدمت في المنتدى الذي شارك فيه نحو 300 شخص من مدراء الضواحي ولجان القرى وأعضاء المجلس ومدراء المدارس والأعيان، قدمت أوراق عمل حول الخلفية التاريخية للتعليم في الإقليم ودور العادات والتقاليد في مشاركة المرأة في التعليم وتعليم المرأة لضمان الصحة. وأشارت أوراق العمل إلى ارتفاع رياض الأطفال بأكثر من 400%، والمدارس الابتدائية بنسبة بلغت أكثر من 200%، والمرحلة المتوسطة بنسبة 500%، والمرحلة الثانوية ب200% بعد الاستقلال. وأفادت بوجود 3 مدارس داخلية و22 مدرسة شبه داخلية يخصص لها للإعاش أكثر من 16 مليون نقفة سنويا، وقد افتتحت أساسا لتشجيع تعليم المرأة، غير أن مشاركة الطالبات في التعليم في المدارس الداخلية لا يتجاوز 4.5% و21% في المدارس شبه الداخلية. وقرر المنتدى إجراء دراسة تنجز قبل العام الدراسي القادم عن الفتيات في عمر التعليم في جميع القرى، ومتابعة الطالبات اللائي قاطعن الدراسة في جميع المراحل التعليمية وإعادتهن للتعليم، وإقامة لجنة تابعة لتنفيذ هذه القرارات. وشاد السفير محمد سعيد منتاي بالمشاركة الجادة للمشاركين، داعيا لتضافر جهود الجميع لتنفيذ وتقييم القرارات التي لها دور كبير في حل المصاعب التي تم التعرف عليها. أعلن مكتب وزارة الصحة في الإقليم الأوسط تواصل الجهود لخفض الإصابة الجديدة بمرض الإيدز ب10% عام 2021 وحتى 2026. وأوضحت منسقة أنشطة مكافحة الإيدز والأمراض التناسلية في المكتب، أوضح السيد صالح محمد إن البرنامج يشتمل على خفض وفيات الإيدز بنسبة 15%، وإيصال دواء الإيدز للمرضى بنسبة تجاوزت 95%، وانتقال المرض من الأم إلى الجنين لمستوى الصفر. وذكر اكتشاف التحاليل التي أجريت على 24438 مواطنا، إصابة 98 منهم بالإيدز، أي نسبة 0.4% عام 2022، ويعتبر ذلك انخفاضا كبيرا عن العام السابق. كما أظهرت الفحوصات التي أجريت على 13613 امرأة حامل إصابة 12 منهن بالإيدز، أي بنسبة 0.09%، وبدأنا في تناول أدوية السيطرة على المرض. وتستمر الجهود لإيصال الفحوصات إلى الحوامل التي بلغت حاليا 99.17% إلى 100%. وقال إن تناول أدوية السيطرة على المرض يخفض من الوفيات، وتوجد أدوية تقدم خلال 72 ساعة للمواطنين المعرضين للإصابة بمرض الإيدز لمختلف الأسباب.
أوضح مكتب برنامج الادخار والقروض المصغرة في تسنيف التقييم الذي أجراه العمل لتحسين الحياة المعيشية للمواطنين. وأوضح مسؤول المكتب السيد تادسيم برهتو تقديم قروض تبلغ 22.6 مليون نقفة العام الماضي ل 2338 على شكل مجموعات وأفراد وعمال مؤسسات حكومية، وبلغ إعادة الدين المستحق نسبة حوالي 75%. وقال إن البرنامج يمنح الأولوية للمرأة والمرأة الراعية، مشيرا إلى أن أغلب الحاصلين على القروض يوظفونها في الزراعة، وأن ضعف الإنتاج الزراعي وانخفاض الأسعار يؤثر سلبا على إعادة الدين المستحق. من جانبه قدم مدير البرنامج بالإنابة السيد تافلاس مرومن شرحا حول هدف البرنامج، داعيا إدارات المديريات والضواحي للتعاون لتحقيق الهدف. احتفل الإريتريون في فرنسا يوم 11 من فبراير بالذكرى 33 لعملية فنقل تحت شعار فنقل عهد راسخ. شارك في الاحتفال المنظم في مدينة نانت إريتريون قادمون من باريس ورين وجي ومرسيليا ونانت ومدن أخرى. وأوضح القائم بأعمال السفارة الإريترية في فرنسا سيد برخت باولوس والأمين العام لشباب الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة في فرنسا سيد برهان كيداني في الاحتفال إن عملية فنقل كانت مدهشة في التخطيط العسكري والسرعة وسعة المساحة، وبشرت باقتلاع الاستعمار وتحرير كافة التراب الإريتري، وهي عملية مجيدة ومفخرة سيظل ذكراها حي على مر الأجيال. وأوضحوا أن الذكرى مناسبة للحفاظ على تاريخنا الناصع وتحقيق رؤانا وأهدافنا الوطنية وتجديد العهد للتصدي. شهدت المناسبة برامج فنية تعكس الذكرى. عقد مسؤول مكتب وزارة الزراعة في مديرية كرن السيد يزيد عبدل لقاء مع مدراء الضواحي وممثلي السكان للدفع بتسخير النفايات في السماد الطبيعي. وقال إن 75% من النفايات يمكن تحويلها إلى السماد الطبيعي واستخدامها في الزراعة بدل السماد الكيميائي الضار. ودعت المدير التنفيذي في إدارة مديرية كرن السيدة لتنقوس أبرهة المزارعين لاتباع إرشادات المهنيين الزراعيين لرفع الإنتاج الزراعي. تناول اللقاء أيضا سبل رفع إنتاج العسل وحماية الأشجار وأضرار السماد والمبيدات الكيميائية. من جانبه أوضح مسؤول مكتب البيئة في إقليم عنسب السيد داويد قال إن النفايات تنقسم إلى جزئين من حيث النوع والمخاطر، وعلى المجتمع الاستفادة الجيدة من النفايات التي تتحول إلى سماد. وقال إن النفايات تتحول مواد ضارة تتسبب في تلوث الماء والتربة وعدوى الأمراض المعدية إذا لم يتم إزالتها جيدا. بعد الفاصل سادتي يعود بالأخبار الخارجية. هددت كوريا الشمالية برد قوي وغير مسبوق في الوقت الذي تستعد فيه كوريا الجنوبية والولايات المتحدة للمناورات العسكرية السنوية في إطار الجهود المبذولة لدرء التهديدات النووية والصاروخية المتزايدة لكوريا الشمالية. واتهمت وزارة الخارجية الكورية الشمالية الولايات المتحدة بتأجيج التوتر واستخدام مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة كأداة لسياسة عدائية غير شرعية للضغط على بيونغ يانغ. وكانت كوريا الشمالية قد امتنعت عن أي عمل عسكري خاص هذا العام باستثناء الأنشطة العادية، لكن الوزارة قالت في بيانها إذا كان خيار الولايات المتحدة هو إظهار قوتها واستخدامها في كل شيء فإن الأمر نفسه ينطبق على خياراتنا. وقال مسؤولون في سيول إن جيشي كوريا الجنوبية والولايات المتحدة سيجريان محاكاة لضربة نووية الأسبوع المقبل للتدريب على ردهما المشترك على الاستخدام المحتمل للأسلحة النووية من قبل كوريا الشمالية. أعلن كبار المسؤولين في الصين تحقيق انتصار حاسم على وباء كوفيد-19 قائلين أن جهود البلاد أدت إلى تلقي أكثر من 200 مليون شخص العلاج اللازم وإن لديها أقل معدل وفيات في العالم.
وقالت اللجنة الدائمة للمكتب السياسي للجنة المركزية للحزب الشيوعي في اجتماع إنه مع الجهود المستمرة لتحسين تدابير الوقاية والسيطرة على كوفيد-19 منذ نوفمبر 2022 حققت استجابة الصين انتقالا سلسا في وقت قصير نسبيا. وذكرت وسائل إعلام رسمية أن نحو 800 ألف حالة خطيرة تلقت العلاج المناسب، لكن المسؤولين حذروا من أنه بينما يستمر الوضع الوبائي في التحسن في البلاد لا يزال فيروس كورونا ينتشر على مستوى العالم ويواصل التحور. وكانت الصين قد تخلت في ديسمبر عن سياساتها في مكافحة الفيروس التي استمرت نحو 3 سنوات في أعقاب احتجاجات غير مسبوقة على القيود الصارمة. شهدت رقعة الجليد البحري في المحيط المتجمد الجنوبي مستوى قياسيا في الذوبان للعام الثاني على التوالي حتى قبل نهاية الصيف الجنوبي، ما يترك القارة القطبية الجنوبية عرضة لأمواج ورياح ساخنة تهدد الغطاء الجليدي بشكل غير مباشر. في 13 من فبراير انخفض حجم الجليد البحري حول القارة القطبية الجنوبية إلى 1.91 مليون كيلومتر مربع، وهو أدنى مستوى مسجل منذ بدء قياسات الأقمار الاصطناعية في عام 1978 بحسب المركز الوطني الأمريكي لبيانات الجليد والثلج. وسجل المستوى القياسي السابق في فبراير 2022 عندما انخفضت مساحة الجليد العائم في المحيط المتجمد الجنوبي إلى أقل من 2 كيلومتر مربع لأول مرة. وخلال السنوات الجيدة تجاوز سطح الجليد البحري 3.5 ملايين كيلومتر مربع في ذروة الذوبان خلال الصيف. تعطلت حركة الطيران في 8 مطارات ألمانية أبرزها مطارا فرانكفورت وميونخ بسبب إضراب موظفين في سياق مفاوضات متوترة بشأن الأجور. وفي مطار فرانكفورت وهو الأكبر في ألمانيا لا يوجد تقريبا أي مسافر في القاعات، فيما يتوقع وصول أو إقلاع نحو 10 رحلات فقط مقابل الآلاف في الأيام العادية، على ما قال الناطق باسم الشركة المشغلة للمطار فرابورتا ديتر هوليك لوكالة فرانس بريس. وجاء تنظيم الإضراب لإحداث تداعيات قوية خصوصا على الرحلات الداخلية تتراوح بين التأخير إلى الإلغاء وحتى التوقف الجزئي لحركة المرور بحسب بيان صدر عن نقابة العاملين في الخدمات الألمانية فيردي. وتقود نقابة فيردي حاليا مفاوضات فرعية لعمال القطاع العام وموظفي المطار وعناصر الأمن الجوي للمطالبة بتحسين الأجور للتعويض عن تراجع القوة الشرائية بسبب ارتفاع التضخم. ختاما سادتي لنشرة الأخبار أذكر بعناوينها. تنظيم منتدى للدفع بمشاركة المرأة في التعليم. مكافحة مرض الإيدز في الإقليم الأوسط. مساهمة برنامج الادخار والقروض في تحسين معيشة المواطنين. كوريا الشمالية تهدد الحلفاء بعمل غير مسبوق ردا على أمريكا وكوريا الجنوبية. الصين تعلن تحقيق انتصار حاسم على كورونا. وللسنة الثانية على التوالي أنتاركتيكا تسجل مستوى قياسيا جديدا. انتهت نشرة أخبار المساء قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإلكترونية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله.